هل في دولة في العالم في 3 سنين تعمل ثورتين وتعزل رئيسين وتدخلهم السجن وما يطلعش نتيجة ده عمل فني واحد؟ عمل فني واحد، فيلم، لوحة، أغنية، وعي. يعني هذا الحراك العظيم يجب كان يظهر عنه فن عظيم، جدارية، نصب تذكاري، أغنية. يعني تيجوا تلقوا برضو مناسبتنا الوطنية في 3 سنين اللي فاتوا دول جايبين عبد الحليم حافظ، يعني وعي بتاع زمن غير بتاعنا، وعي آخر. إنما احنا مفيش عندنا أي وعي. الوعي راح فين؟ من أول نهاية عصر مبارك أما ابتدينا نشجع ثقافة التوك توك. عارفين أغنية واو واو؟ المزيكا اللي شغالة ديت ابتدت من آخر عصر مبارك كده، عهد التوك توك. وبعدين جت 25 يناير وجيه الرئيس مرسي في أول خطاب ليه حيّ برضو ثقافة التوك توك والميكروباص. مش إن الناس اللي فيهم وحشين، فيهم ناس محترمين جدا، ولكن بقى في ثقافة جوه المجتمع غير الثقافة المصرية، لا علاقة لها بالثقافة المصرية، وتستمر. انزلوا يا جماعة اتفرجوا في الشوارع على الغوغاء. نحن بلد بيتحدث في 4 أيام العيد اللي الناس واقفة فيها على عرفات وبيذبحوا ولبيك اللهم لبيك، وكل ست ماشي حاطة ايديها وراها. نتحدث عن دولة الستات خايفة من التحرش الجنسي. نتحدث عن كمية قلة أدب في الشوارع وغوغائية غير عادية. عيال ماشية في الشارع عينيها بتاكل. بتاكل في عرضك، بتاكل في فلوسك، بتاكل في مراتك، بتاكل في بيتك. هناك نهم، هناك ثقافة جديدة هتودينا في 60 داهية. خدوا بالكم من الحكاية ديت. الموضوع بتاع الثقافة ده مش موضوع طرفي، مش موضوع مثلا بسيط. اسمعوا الاغاني الجديده بتاعتهم، شوفوا الافلام الجديده بتاعتهم، اتفرجوا على الوعي عامل ازاي. حد هيجي يقول لي ايه؟ ما هو الفقر خلاص تعالوا نقارن وعينا بوعي الناس اللي فقيره حوالينا. الوعي اللبناني، الوعي التونسي، الوعي بتاعنا. انا جايب لكم 3 أغاني همشي معاكم بالترتيب. تعالوا نشوف في لبنان هبة تواضجي. اسمعوا هبة تواضجي، انا عايز اسالكم على حاجه. ايه اكتر حاجه من ثوره 25 يناير بنتكلم فيها؟ الشهداء والشهداء اللي ماتوا والارواح مش كده؟ الا ما في اغنيه، الا ما في اغنيه واحده. اسالكم سؤال عشان تعرفوا الوعي المصري بيجري له ايه. حد فاكر اغنيه واحده من بتوع 25 يناير؟ راحوا فين الاغاني دي؟ كان في اغاني كتير و25 يناير وثوره يناير، فين راح؟ 30 يونيو ايه النتيجه كانت الفنيه بتاعته؟ مش عايز اتكلم كتير. النتاج بتاع الوعي، الوعي بتاعك بيفرز ايه؟ انت قاعد بقالك 3 سنين، انا هتكلم على كل الشهداء، شهداء الاخوان وشهداء الغير اخوان وشهداء 25 يناير وشهداء 30 يونيو وشهداء رابعه وشهداء الشرطه وشهداء الجيش. اللي حد عبر الناس ديت، شوفوا هبة تواضجي عاملين حفلة عن غسان تويني وجبران تويني وعيلة تويني والناس اللي اتقتلت والناس اللي اغتيلت في لبنان، والأغنية اللي معمولة، الصور وصور الناس. انت شفت صور الناس اللي استشهدت؟ تعرف صور اي حد استشهد؟ تعرف انا لو جبت لك صورة جيكا دلوقتي تعرفه؟ تعرف حسني ابو ضيف؟ تعرف اي حد من الناس ديت؟ ولا نعرف حاجة؟ ولا الوعي بتاعنا؟ اغانينا بتعبر عن، يعني لما بتطلع اغنيه بتعبر عن ايه؟ ياما مسك ايدي، شيل ايدي ياما، حط على ايده، هي دي الاغاني اللي منتشره عندنا. اسفاف، اسفاف. الوعي المصري بينتهي. خدوا بالكم يا جماعه دي مش قضيه طرفيه. ما هو الواد ده الغنى اللي بيسمعه ده بيحشش وبيضرب بانجو. امتى اخر مره سمعته عن حمله كبيره لوقف البانجو او الحشيش او المخدرات في المجتمع؟ ما عادش فيه. المخدرات في مصر على عينك يا تاجر. طيب الواد ده اما تيجي عايز منه يشتغل في وظيفه هيشتغل ازاي؟ عايز منه يخش الخدمه العسكريه هتاخد منه ايه؟
عايز طلبه يروحوا القوات الجويه صحتهم كويسه، هتاخد منه ايه عشان تطلع طيار كويس؟ عايز حد يروح يلعب قدام غانا، عايز واحد يعرف يقف على رجليه يروح يلعب قدام غانا وما يعملش الفضيحه اللي عملوها لنا، هتجيبه منين؟ ده قاعد بيحشش طول اليوم. يا جماعه شبابنا بيروح، احنا في بلد فيها 60% شباب، شبابنا بيضيع. اتفرجوا على العيال في الشوارع شكلهم عامل ازاي، بيتكلموا ازاي، بيبصوا ايه، شايلين ايه في جيوبهم، بيسمعوا ايه؟ اسمعوا هبه طواجي، لبنان بلد فقير غلبان، في حرب وفي حرب على بتاعه، كان في حرب اهليه وكل حاجه، بس الوعي بتاع الثقافه اللبنانيه موجود لغايه دلوقتي. هبه طواجي بتغني بفستان كات كده وبتاع، بس لا يمكن تشتهيها، شوف الست لا يمكن تشتهيه انها بتغني حاجه محترمه، الحان اسامه الرحباني وشيء وحفله معموله عشان نفتكر الشهداء اللبنانيين. مين هنا عمل حاجه يفتكر الشهداء المصريين اللي انتوا غويت دماغنا بيهم؟ والحق الشهداء وكم شهيد، على فين العمل الفني؟ فين الشعر؟ فين النحت؟ فين اللوحه؟ فين الروايه؟ ده انت ما عندكش حاجه تتباهى بيها قدام العالم غير الكلام ده. يوم علاء الاسواني اتضرب وهو بيناقش روايه، لانه ويوم ما اتشتم علاء الاسواني في الجلسه ديت اتشتم على روايه، على عماره يعقوبيان، قالوا له يا شاذ يا بتاع الشواذ. الوعي المصري يا جماعه، الوعي الكاتب المصري، المثقف المصري، الفنان التشكيلي المصري، راح فين ده؟ فين اللوحه المصريه؟ انت النهضة ديت اللي موجودة، التمثال بتاع النهضة ده بتاع مختار، هو ده الشيء، ده الشيء اللي انت بتتبقى بيه، ما عندكش حاجة. انت بقالك 60 سنة مش عارف تحط تمثال في ميدان التحرير، قاعد يفكر نحط تمثال ايه، الراجل ابو اصبع ولا الراجل اللي فوق حصان؟ ميدان التحرير يابا يتحط فيه تمثال الشهداء المصريين. فين رد فعل السفارة الخارجية المصرية؟ قالت ايه؟ قالت والله ما حدش قال لنا، عشان تعرف ان الوعي ميت في كل حتة، انه في ندوة كانوا يبلغونا، انت مش عارف يا سفارة يا مصرية انه اكبر اديب عندك اللي واخد اكبر جوائز عنده ندوة في المعهد العربي اللي هو اكبر معهد ثقافي موجود في باريس، انت ما تعرفش؟ قاعد بتعمل ايه؟ ملحق الثقافي بيعمل ايه؟ الراجل بتاع الامن هناك بيعمل ايه؟ يعني ايه ما تعرفش؟ احنا ما طلبناش حاجه، ما طلبناش بودي جاردز، ما طلبناش اي حاجه، بس تبقى عارف، تبقى مستعد، جاهز بوعيك. مفيش وعي، الوعي ميت. لا فام الجيريان بريفير بورتي ان سوتيان غورج و اون ويزيت و ان سليب فرونسي سي فو بارلي دو لو جابي دو سيمون بيريل de Chantel, Chantal Thomas, de Obad, de Lise Charmel. Best c'est des marques que toute femme algérienne espère avoir, les porter. Je suis licencié en droit. Je suis né dans une famille assez moyenne. Alors je faisais, c'était pas cher les billets en Algérie. À l'époque, c'était la vie un peu pas cher du tout. Au prix de 20 euros, on pouvait acheter un billet, un aller-retour sur l'Espagne. Je faisais l'aller-retour. Et ramener des trucs. On a commencé à travailler dans l'informel. J'ai pas de contact direct avec le consommateur. Moi, je revends en gros. Le gros, généralement, c'est des hommes qui achètent. Il n'a pas de contact avec les femmes. Et puis, vous voyez... Ça ne me dérange pas de vendre du produit de lingerie féminine. Moi aussi, j'ai une femme, des filles, j'ai une mère, j'ai des sœurs. Exactement. Alors... Oui, le problème. Quand on est sain, quand on est propre, on est sage, on n'a pas de problème de vendre ces produits-là. On n'a pas d'arrière-pensée. Voilà, on n'a pas d'arrière-pensée. Voilà, c'est ça, tout fait. Tout ce qui est français, ça marche très bien en Algérie. Ça, c'est primordial. Il y a pas à discuter là-dedans. Voilà. C'est la préférence de nos clients. Ils préfèrent le. Parce que c'est je ne sais pas, on a la même culture. Non, c'est pas ça. On est liés. On est liés. On ne peut pas. Sincèrement, tout fait. Moi, je parle de mon cas personnel. On ne peut pas s'en passer de la France.
parce que 132 ans de colonialisme, il y a eu des liens, on a des familles là-bas, maintenant, il y a des gens qui sont nés là-bas. On ne peut pas s'en passer de la France, ça, c'est pas possible. La preuve, on parle français. Et puis, j'espère qu'on parle couramment le français. Voilà. En ce moment, je vais repartir à Alicante. Je vais ramener un peu de sac et de chaussures. Et là où j'aurai besoin de cosmétiques, je vais à Paris. Je fais ça depuis 9 ans. Je ramène de France, je ramène d'Espagne. Parce que l'Algérie, ce n'est pas un pays producteur. C'est un pays consommateur. Si l'Algérien cherche quelque chose, il faut ramener de France, d'Espagne, d'Achine, de l'Asie. Ici, il n'y a rien. Il n'y a pas des petites sociétés. S'il y a un bon salaire, vous pouvez vivre. Mais s'il n'y a pas un bon salaire, tu ne peux pas. Il faut faire ce business, ce travail. Tu peux dire que c'est un travail facile. Gagner de l'argent facile. Mais c'est plus fort que nous. On n'a pas autre chose.